بسم الله بدأت وعليه توكلت. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعة مباركة، إن شاء الله كامل تكونوا بخير وصحة وعافية يا ربي. وانتم تشوفوا في la vidéo تاعي هذه، la vidéo تاع نهار اليوم البنات، كما راكم تشوفوا راح ندير معاكم وصفة normalement ما هي محبوبة خاصة عند الأولاد، بزاف يحبوها. الفول اللي يتباع برا مشرشم، هذاك اللي نشريوه عند اللي يبيع الفول، هذاك دائما اللي يعدي عليه لازم نشريو، الولاد دائما يحصلوا عنده. راح نعطيكم جميع الاسرار تاعو كيفاش يجيكم بنين ويجيكم حتى خير من تاع برا، واش الدوات اللي نستعملوهم، طريقه بالتفصيل. تبعوا معايا la vidéo حتى الاخر، رايحين تتحصلوا على نتيجة كيما اللي تحصلت عليها انا. كما كنتوا تشوفوا طايب زبدة وبنت وبنه ما شاء الله. تبعوا معايا la vidéo حتى الاخر. نبداو البنات على بركة الله. هنايا نحتاجو كمية تاع الماء ونحتاجو كمية تاع الفول. البنات هنا الفول لازم يكون نوعية جيدة، يعني كي بغاو نشريو حاجة مليحة باش نتحصلوا على نتيجة مليحة. كما كنتوا تشوفوا الفول تاعي انا هنايا من النوع المليح، يعني تلقاي الحبة تاعو ضاويه نظيفة، يعني ما فيهاش هذاك السوس، يعني تلقاي حبه ولا زوج فيها بصح، يعني معظم الحبات ملاح صحاح. كما كنتوا تشوفوا كبيرة الحبة، تجي حجم كبير. voilà، حطيته في الماء مده يعني 12 ساعة، يعني بيته ليلة كاملة. هنايا بعد ما تشمخ البنات، يعني عدات عليه 12 ساعة ولا ما شاء الله. الفول البنات لازم يتشمخ 12 ساعة، ما نستعملوا فيه حتى مادة اضافية، مثلا كيما نحب كيما الحمص مثلا نديروا له بيكربونات ولا الخميره الحلويات. هنايا non، ممنوع منعا باتا انه نستعملوا هاد المواد هذه، لازمنا نستعملوا غير الماء يكون بارد عادي، بارد في بارد، ونحطوه يتشمخ 12 ساعة. هذا هو السر تاعو باش يجيك طايب زبدة. هنا حطيته في la cocotte تاعي، طاب هنايا 20 دقيقة، عدات عليه 12 20 دقيقة عفوا، وفتحت la cocotte تاعي. هنا راح نبداو نحطو les épices تاعنا ونحطو الملح. هنا البنات انا استعملت نص كيلو تاع الفول، درت له نص مغرفه تاع نص ملعقة تاع الملح، وراح نزيد له ثاني نص ملعقة تاع راس الحانوت البنات، يكون نوعية جيدة، وشوية تاع كمون البنات، مغرفه صغيرة تاع قهوة تاع كمون، يعني يضيف له ثاني نكهة ما شاء الله. غنعاود نقفل عليه la cocotte تاعي وحنزيد نخليه 20 دقيقة واحدة اخرى. يعني هنا على حساب la cocotte اللي عندك، لكن عندك كوكوت كيما تاعي هذه النوعية مليحة، sinon خليوه يكمل ساعة كاملة. لكن عندك la cocotte تاعك ناقصه في الطياب، يعني نخليوه ساعة كاملة. هنايا بعد ما طاب البنات ما شاء الله، يعني جا بنتو بنه ما شاء الله. كي نطيبوه هذيك النص ساعة، نص طياب ال deuxième، يعني نطيبوه ب les épices يجينا بزاف بنين. يعني ما نحطولوش les épices من الاول، نخليوهم على الاخر باش تبقى لنا النكهة تاع les épices. كما نعرفوا les épices كون يطيبوا بزاف راح يروح ال goût تاعهم. كما راكم تشوفوا النتيجة ما شاء الله. ما تنسوناش ب les j'aime والتعليقات الحلوين البنات.